دراجة. طبيعي الموضوع. تمام، فواحد من الشباب من اسم الله سوى حادث، قال له: لك هذا ابو ساره اوس، ابو ساره. علاقتك ويا والدك جدا الظهور قليل. اي. يمكن مرة واحدة حسب معلوماتي أو مرتين. مرتين هيك. أي. طلعتي مرة أو مرتين بس بعدها ماكو يعني. شوفوا، بابا حاليا مسوي حادث، اي. عند السلامة يا قولي. ربي. حبيبي، فوجهه من هنا مضروب وهاي كلها، فالمهم انه ما دا يقدر انه يطلع وياي بالستوريات على مود الناس انه خاف لا يحجون، بس انا دائما احاول انه اقول له هالشي: لا، ما لك دخل. يحجون شنو يحجون؟ ما هو مسوي حادث، يعني هذا قضاء وقدر، يعني ما هذه نقدر نقول الناس شيء. يعني رغم ما اني نشرت story كلها هاي شنو ابوك يسوي حادث، هو كان راكب دراجة، يعني هو عنده دراجة. طبيعي الموضوع. تمام، فواحد من الشباب من اسم الله سوى حادث، قال له: لك هذا ابو ساره اوس، ابو ساره اوس.